السلام عليكم خوتي خواتاتي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كدايرين مع هذا رمضان؟ شنو رايكم نشارك معكم هاد الطريقة هذه ديال الدجاج؟ كيجي معمر بالشعريه، كيجي زوين بزاف. اللي عنده شي عرضه في هذا رمضان، اللي بغى يعرض على عائلته، راكو عارفين. فالطريقه كتجي سهلة وكيجي بنين بزاف. الا بغيتوني نشارك معكم هاد الطريقة كتبوا لي في ال commentaire، وما تنساوش تشتركوا عندي في القناه، الله يسهل عليكم. والله حتى محتاجه انكم تشجعوني وتشتركوا عندي في القناه. انا غادي ان شاء الله، انا اخوتي راه عندي واحد الامل في الله، لانه هاد القناة شي نهار غتشهر. داكشي علاش ما غنيأسش، اليأس ما غيدخلنيش، غنبقى نحاول نهبط في فيديوهات حتى ان شاء الله شي نهار غادي يكتب لي الله وغتطلع لي القناه.